فرح؟ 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 هالورق أنا ضحكت عليك، مش بس أنت بتستلمني. شو بيك؟ أنا ماشي. والله العظيم مجنونة، حدا بيعمل عملتها؟ فكرتك مش رح تفتح الباب. تفكيرك بمحله، ما كان بدي افتح. هلا عن جد زعلان مني؟ حدا بيعمل عملتك فرح؟ قشطتيلي قلبي من محله لما شفتك بهالحالة. ما في شي بيضحك. ما بعرف ليه عملت هيك. كان عم بدي امزح معك، ما كنت عرفتك طنبوز. طنبوز؟ ليش طنبوز؟ لأنه دغري بتكشر وبياخد على خاطرك. شفت؟ عم تضحك. بس هيدا ما اسمه مزح فرح. هيدا اسمه جنون. طيب ومنتعشى شي محل. أنا عزمتك. إنه إذا عشيتيني مفروض أنسى اللي عملتي معي؟ هلا اللي صار صار. رمي أنا خبرتك لتبهدليها مش لتضحك أنت وياها. بسيطة بفهمكم. عم تزهقوا بدكم تتسلوا. رح تقدمي طلب رخصة لتوسيع المطعم؟ إيه أكيد. وبس تصير الرخصة معنا ساعتها فيك تبلش بالديكور والتحضيرات. هيك ببطل عنا وقت للزهق. صح. أخ ضحكتوني.